أصدقائي حاجة ننبه عليها ونعاود بالله لا تاخذوا الأقفاص اللي من غير حاجز كيما نشوف هذايا الحاجز اللي يفصل بين الطيور والمكان الذي يقع فيه البراز هذايا هكا الصندوق كيما نقولوا احنا. بالحق أصدقائي راهو إذا الطائر نتاعك باش يقف برجليه على البراز نتاعو وكذا راهو سينتج عنه الكثير من الأمراض أصدقائي. لذا يهديكم ربي ما تغلطوش الغلطة هذه، ما تكونوش انتم سبب في انه الطيور متاعكم تمرض. ما قيتش ما تاخوش اصبر، وبالتوفيق والسلام عليكم الناس الكل.